حلقة اليوم في سلسلة أغرب كائنات الكوكب. السلام عليكم خوتنا في حلقة جديده. واخيرا الارجنتين تهزم بنو عداس، وفرنسا تهزم كذلك les Saligans. Les Saligans, pourquoi ne quittez pas le terrain؟ Pourquoi tu es resté jusqu'à la fin؟ Pourquoi ne faites pas comme le match de finale contre les Marocains؟ وتحيا الساليغان. ثلاثة يا جدك، ثلاثة يا صاحبي، ثلاثة. أما الجزائر عطاهم ثلاثة مع 3 ديال الصباح، خدمة نقية يا جدك. وانت راه بجوجهم سير ترامب الله يرضي عليك. تخيلوا اخوتي بجوجهم جمعوا منا في ليلة واحدة، الصليغان وبنو عداس 3-3. الكول باش كيعجبوني اخوتي عندهم المساواة، فهمتي؟ عطاو للسنغال 3 وعطاو لمرتو الجزائر 3. العدل يا جدك. بجوجهم وتحيا الصليغان. نشوفوا حافظ الدراجي اخوتي، عندنا فيديوهات اليوم زوينين الضحك. المهم نتلاقاو بعد ال intro اللي كيف خاص العديان. رجعنا مور ال intro اخوتي، نضحكوا شوية ونلعبوا شوية. اليوم عندنا فيديوهات ناضيه اخوتي، عاد شبعوا الضحك مع بنو عداس. زعما راه داك الشيء ناضي اخوتي، عطاهم علاش كيقلبوا الحقيقة بجوج في ليلة واحدة، شاركوهم يزدك. والله الا شاركوهم. وخوتنا مصدعينا 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 ميسي حمل l'Algérie. احملكم يا جدك، غتولدوا التوام. الو ميسي خايف من محرز، خايف من محرز احسن من ميسي وكريستيانو. ادخل حرك عليكم، والله تحرك عليكم. المهم خوتي غنمشيو مع الفيديو الاول. حفيظ الطعارجي خرج عندي الطعارجي، سمعوا الطعارجي، سمعوا اش كان كيقول، سمعوا. Let's go. الجزائر مع بطل العالم متعودين على مباريات افتتاحية، على المنتخبات الكبيرة. الشيء اللي متأكد منه أننا سنلعب مباراة كبيرة، فوز أو خسارة أمر آخر، ولكن سنلعب بعزيمة وبإصرار كبير. فيك توقع النتيجة؟ 2-1 لينا. توفيق. كنت راح نقول لك 3-0، الناس ما يصدقوا لينا، ولكن خليها 2-1. وتذكر 3-0، وتذكر 3-0. عربي عاود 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 اللقطة، عاود. ولكن خليها 2-1. تذكر 3-0. تذكر 3-0. وتذكر 3-0. OK يا سيدي نتذكروها، علاش لا؟ اجي هنا اخي ديال، راه ما كذبش، راه ما كاينش 0 خدا 3-0. ها هما الثلاثة اللي هضر عليهم اخوتي، ها هما. راه كان مقرقب كيصحابو عباركيهم هما، راه جاب الثلاثة لاصقين ها هما. هاك. بابا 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 بابا. أوه، جول. تذكر 3-0. تذكر. جديدة هنا من ماكاليستير قوي. وتذكر 3-0. كرة ترجع لليو. بابا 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 جول. مذكرين اخي الدراجي فاش تماركاو البيوتا، اشنو ولا كيقول اخوتي؟ سمعوا شوفوا شنو ولا يقول ملي تماركاو البيوتا. ترى مذكرين 3-0، كون هاني يا اخي الدراجي. سمعوا شنو ولا يقول. ضربوها لك من اليمنى دخلت، ضربوها لك في الجهة اليسرى دخلت، في السماء دخلت. من ما ضربوها لك كتدخل بحال ديال شنقريحه. زعما ترى قال لك من ما ضربوها كتدخل. ضربوها لك من اليمنى دخلت، ضربوها لك في الجهة اليسرى. لا ما تقولش ضربوها لك. من ما ضربوها كتدخل يا ربي السلامة. دخلت في السماء دخلت، وفي الأرض دخلت، باليسرى وباليمنى دخلت، وبالراس دخلت. دخلت. كل الكرات دخلت لمرمى. من ما ضربوها كتدخل. قلت لنا 3-0 وهما من ما ضربوها كتدخل يا صاحبي. كنت تعجب يا صاحبي. بلاتي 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 يا صاحبي. عودوا للجزائر لا نريد شيئا. عودوا إلى الجزائر لا نريد شيئا. ديروا abonner. ديروا abonner. عودوا للجزائر لا نريد شيئا. يعطيك العبس. اما خوتي قال لك صدعونا، ميسي خايف من الحاج موسى، ميسي خايف من الحاج موسى. انا جبت لكم الحاج موسى من بعد الماتش، سمعوا بعدا. ميسي قال لك خايف من الحاج موسى. سمعوا الحماق، سمعوا ترك الحماق. خمم فيه سكالوني، راهو يخمم فيه كيفاش يحبس حاج موسى. ميسي يخمم فيه، ميسي يخمم في حاج موسى. ومن بعد قاسم الحاج. يخمم بحاج موسى. ها هو حاج موسى منين لعب مع ميسي اخوتي، ها هو فاش لعب مع ميسي مشيت كنقلب عليه وسولناه قال لك معكم شباب. العذاب صحيبي، العذاب العذاب. العذاب غير الحاج موسى، عذبوه مسكين الحاج موسى، هرب خلوه صدعونا بالحاج موسى. لا ما ها هو قال لك هذا راه الارجنتين خايبة من الجزائر. اسمع اسمع. زين قلتها لك البارح انه المنتخب الارجنتيني او خايف من المنتخب الجزائري. كيف هو؟ او خايف من المنتخب الجزائري. ها هو فسر الماتش اخوتي، ها كيولى فسر الماتش، ها هو. عودوا الى الجزائر. لا نريد شيئا. اش كيولى العذاب يشدك وصافي كاع والعمى، والله حتى العمى. اسمعوا بن الشيخ اخوتي، نسمعوا بن الشيخ. ما تسرطاتش ليهم والله، ما تسرطات ليهم والله، ما تسرطات ليهم. صدعونا، انا نضربوا البرازيل، انا نضربوا الارجنتين، انا نديو الكاس. يلا الاصلع. فضيحة خسارة منتخبنا الجزائري أمام الأرجنتين اليوم، لهذا كنت أريد خسارة المغرب أمام البرازيل، والآن صراحة لقد أصبحنا أضحوكة أمام المغرب، خاصة بعد مباراته التاريخية ضد البرازيل. فضيحة يا جدك. أما كاين الكوارث والفضائح وصيفك على هادي. سمعوا عاوتاني، سمعوا ومسغوطة القلعة هذا، والله تعالى القرع والله ما كيتسرط القرع. اسمحوا لي مشاهدي على المباشر، في بعض الاحيان نقرص في روحي، يعني نقول ممكن ما كانش منها المنافسة علينا بصراحة. واخا تقرص طلعتك 3-0 يا جدك. قال لك كيقرص راسو، صاحب راسو كيحلم، وطلعت قرصها قديتي 3 يا ولدي. خرج انت مالك، مال هذا عاوتاني، مالك ولدي مالك. انا راني تحت صدمة parce que je suis sur le choc، parce que اليوم صرا c'est كارثة في كره القدم الجزائرية. والصدمة كانت قوية، تيريري كانت قوية. سير ميسي، سير ميسي، الله يرضي عليك بهاد النهار هذا، سير الله يرضي عليك غير ميسي. والله الا بردنا غدايدنا وحق الله وبجوجهم. الصاليغان تحيا الصاليغان 3-0 نيني 1 2 3 ميسي حمل l'Algérie. والصدمه كانت قوية. غنسمعوا البعبع، غنسمعوا داك البوال، البوال مازال خوتي راه كندعي معاه بوحدي، ربي مبغاش يستجب الدعوة معايا. دعيو معايا، دعيو معايا يا ربي تجيب له شي باكية les couches كبيرة ما كتقاداش. دعيو معايا قولوا امين اصاحبي، جيبوا علينا قولوا امين يا ربي، يا ربي خدموا في شي شركة كبيرة ديال les couches. سمعوا سمعوا البواله اش يقول اخوتي، سمعوا. هذه مؤامرة يا اخوت مغربية، مؤامرة يا اخو يا اخو والله. كان هكذا باش نحصلوا هذوك اخوتي، والله باش نتفاهموا برك على حاجة عليك، باش نتفاهموا على حاجة اخو، نتفاهموا على سبه ونمشيو بها يا اخو، فاهم؟ هذه هي، هذه هي يا اخو. يا رجلي، يا روح. السبب الاول زيدان، زيزان، السبب الاول زيزان، فاهم؟ سبب ثاني الرطوبة، سبب ثاني الرطوبة يا اخو، الرطوبة. سبب ثالث لقجع، لقجع يا جدك. لقجع حمقهم، لقجع انه يتحكم بالامور بكل سلاسة. لقجع انه يتحكم بالامور اكثر يوما بعد يوم. وسبك عليه يا خوتي، حمقهم لقجع. هو قال لك لقجع سير سير اصاحبي، راه دعينا معاك تمشي les couches، قول لنا نبقاو ندعيو معاك مرة اخرى. شو على بلاطة شو كيتفرجوا البارح في الماتش اخوتي، البارح سهرت عليهم بقيت كنضحك. ميسي دخل ساخط ميسي، وانا راه بان ليا ميسي ترجموا له فاش قالوا له راك خايف من الحاج موسى ومحرز احسن منك انت وكريستيانو وغنعطيوكم 3-0. وعلى بان ليا ترجموا له داكشي اللي كانوا كيقولوا الاعلاميين ديال الجزائر الرياضيين. على ما بان ليا انا شو راه دخل على شنو هو، راه بهدلهم الصاحب، بهدلهم. 1 2 3 ميسي حمر l'Algérie. بهدلهم يا اخو. شو على بلاطو، شو دابا هذا الاستوديو، شو حضري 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 ميسي حضري حضري حضاري حضاري وميسي. Intervalle، intervalle، هنا ال intervalle. شوف فين جالسين، شو على جلسه عندهم. على الوسط ما خدمش خدمته، ما خرجش. نفس الهدف اللي سجله ضد الامارات. لا، نفس الهدف ولكن نفس الهدف. بالك هنا ال milieu جالسين في ارض الزرقاء وحاطين تلفازه. ترى بالك جالسين في ارض الزرقاء. شوف شوف. وراه. انت شوف الكراسه، شوف الكراسه كي دايرين. Pas sur le porteur du ballon كيما يحب. Non, non, je parle pas de Messi. والكراسه عندهم بحال ديك الثلاجات la glace اللي كنديروا فيها الماء وكنديوها للبحر. لا pardon وصافي. ميسي. سهلك سهله بتاع الدفاع. Il a éliminé 4 joueurs. امين عزوز passe وحده. Il a éliminé 4 joueurs. راحت الوسط. هي الارجنتين اللي راهي لاعبين. شوف اصحابي، 1 2 3، ميسي حمى الله l'Algérie. ثلاثة وبالتوام، ماشي توام جوج، تولد بالثلاثة. اخونا راه ما اكتفاش بجوج، ثلاثة يزدك ثلاثة ثلاثة. سمعوا سمعوا اخوتي، سمعوا سمعوا، راه كلشي كيبكي، الجزائر كاملة كتبكي اخوتي، سمعوا. غادتني خسارة اللي خسرناها قدر اللي غادتني المانيا اللي خسرنا بها. عاملونا معاملة تاع مساكين، حقرونا. حقرونا حقرونا اخواني. انا حقروني هذه ما كيبركوش كيقولوها. زيد. عملونا معاملة شغل كانت عندهم partie وتانيولات وداروا 6 بيناتهم، زوج جوال entraînement ولا يلعبوا les 1 2 les triangles ولا يلعبوا à l'aise. حباكم شنو معناتها ميسي في التسليم والاستلام، يباسي balle ويروح يدوموندي وتوصله ويماركي وما بغاش يكبر. تبهديله اقسم بربي كون ندخل تحت الارض. حقرونا انا. حقرونا اخواني حقرونا. يا ربي السلامات عمار، هادو ما كاين حقرونا اخوتي. الدراري جبت لكم ال goal ديال الجزائر في السنة الماتش، ها هو ال goal ديال الجزائر. مشيت درت مع السي جواب وجيت. ها هو كيفاش اخويا ديك ثلاثة البيوت دخلوا عليك؟ كنا واقفين واحد اللحظة هنايا شفنا البوطه البو فهمتي البوطه دابا تفا مع تفا وواحد صافي. هادشي اللي كاين اخويا. شي فرقعوا ميسي. هادشي اللي كاين، ثلاثة البيوت. انا يا خويا ميسي حي عليكم. سمعوا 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 الاعلام الجزائري راه عرفتي شنو، راه فقدوا السيطرة، فقدوا السيطرة، الجنون. هي ما تدير. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. لا كاين لوبيات كابتن، لوبيات كابتن، لازم تدخل معاهم، لازم تدخل. شوف كابتن، نحبوا ولا نكرهوا، كاين لوبي تاع تحكيم وكاين لوبي لي كيفاش يقولوا يكسروا المنتخبات باش ما يفوتوش. دابا نتوما عندكم سروال لوبيا كيسحب لكم كلشي لوبيا بحالكم. قال لك المونديال فيه اللوبيات، الله صعب راه نتوما اللي لوبيا. غنى عليكم Trap King سروال لوبيا. سمعوا جوج حماقات، سمعوا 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 كاين لوبيات. لوبيات هي ما تدير. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. لا كاين لوبيات كابتن، لوبيات كابتن، لازم تدخل معاهم، لازم تدخل. شوف كابتن، نحبوا ولا نكرهوا، كاين لوبي تاع تحكيم وكاين لوبي لي كيفاش يقولوا يكسروا المنتخبات باش ما يفوتوش. كاين لوبيات يكسروا المنتخبات باش ما يفوتوش. حنا on fait partie de cette catégorie. حنا عندنا منتخب لاباس به، عنده امكانيات، عندنا belle jeunesse، شفنا لاعبين مثل مازا مثل حاج موسى. انت دابا عرفتينا لوبيات لوبيات، وانت النمرة المرتبة الثانية عالميا في اللوبيات وما درتي والو اصاحبي. انت المركز الثاني عالميا في اللوبيا صاحبي وما درتي والو، صافي سكت هنينا. سمعوا هذا مال، هذا مال. نبدا لك باللاعبين اللي ما عندهمش روح قتالية، نبدا لك باللاعبين اللي جاو بيونون تاعهم، نبدا لك بال tactique بال technique، نبدا لك بال comportement، نبدا لك ولاد الحساب راه ما عندهم والو. عودوا للجزائر لا نريد شيئا. نبدا لك نقول لك ما عندهم لا كره لا تدوى لا روح قتالية لا والو. مشكلة هذه والله، شي مشكلة. سمعوا اخوتي سمعوا، التراك بنو عداس كعاو وفينا زوج تاع الصباح هكا تبهدينا، تشوفوا فينا المغاربة، تسهروا فينا زوج تاع الصباح. انتوما على جالكم نقعدوا الربعه هنايا. ليو ميسي ماركينا زوج، عنده 39 عام يماركينا جبيوته. رب العالمين تسهروا فينا كيما هكا، الله يجيبها لكم الله يجيبها لكم. خلطوا لنا النعاس مع التطيح، الله ينعم. تسهروا فينا كيما هكا. يطفي التيلي، ها التيلي، ها السلام عليكم. تبعوا بخير. صباح على خير، صباح على خير، وتهلا بديك الثلاثة ديال ميسي، ديك الثلاثة التوام اللي حط ليكم. والله ما تهليتي بالجنين تندعيك. هبلوا وخلاهم لنا هاد البارح يا ربي. انا راه كان فياش، عرفتي شنو بقيت كنتفرج فيهم ملي خداو ثلاثة وانا نمشي وانا الناس على الجنب اللي مرتاح مع راسي. عودوا لي الجزائر 1 2 3 ميسي حمل l'Algérie. مصيبك على هادي والله اذا مصيبك على مع هاد الناس. سمعوا المغاربة راه مطلعين عليهم، سمعوا. الى الجزائر لا نريد شيئا، عودوا للجزائر لا نريد شيئا. ارجنتينا ميسي الله يرضي عليك يا ميسي، كلنا راضيين عليك. العز العز، bye bye Algérie، bye bye الخيريا. قولي لهم بالارجنتينيه، بامريكا اللاتينية، بال latinos، الخيريا الخيريا Algérie، قوليها بحال هكا. اما فاش سرا الماتش هذوك المعلقين والمذيعين اللي كان كيقول لك حنا غنربحوا حنا غنديروا، اما خوتي راه جمعتهم لكم كاملين، تهليت فيكم انا اليوم. اجي اجي يا ميسي، اجي يا ميسي، اجي. عودوا للجزائر وانبحوا جيدا. ايوا ما ينبحوا على السيد والو، والله ما مسوق عليهم. ترى دخل سلام معاهم، والله اخوتي الا دخل زعما سلام معاهم، الحق يتقال. ساخيط والله تم ساخيط. زيدوا فيديوهات اخوتي نكملوها، لي نكملوها. زيد ان فيديو نشوفوا هذا باش اخويا. اخويا شنو؟ كنت كنتفرج في الماتش ديال الجزائر والارجنتين، دابا راني حاليا راني في الحدود ديال الجزائر. شنو هادشي؟ البكا والشكا من الحدود غتسمعوا يا خويا، غتسمع البكا والشكا ضروري من الحدود. مصيبك على هادي والله حتى مصيبة، البكا والشكا. مالك انت؟ خرج بنو عداس، شنو بغيتي؟ الدراري دابا انا ساكن في وجده، منطقة حدوديه قريبه للجزائر. سمعوا سمعوا سمعوا. كاين على البكا والشكا، مصيبك على هادي، وكتسمعوا البكا من الحدود الصعيب. واه هادشي بزاف هادشي. مالك انت؟ خرج عندي انا، شنو بغيتي؟ groupe ضعيف ضعيف صح، يعني الفوج ضعيف رضوان. تشوف les équipes كاع راحوا للفوق. هي فهم donc انت كي قالوا لنا calculatrice، واش من calculatrice رضوان؟ حنا مدينا امل الجمهور الجزائري صح، حنا كنا عارفين واش كاين. سمعتي؟ كانوا عارفين راسهم غيخسروا، عطاوكم مع امل، ومنين خسرتوا خذوا سعاد دابا. ما بقات لا امل لا سعاد، كيضحكوا عليكم. سمعتوها بنو عداس؟ قال لك راه كانوا عارفين النتيجة بانكم راكم خاسرين، وانا راه كان كيعطيوكم مع امل، امل وسعاد والزاهيه والضاويه، كيضحكوا عليكم والله الا كيضحكوا عليكم بنو عداس. الحق يتقال. خرج انت نشوفوا معاك انت شنو كاين. خوتي غير الشعب تاعنا غير مريض. كاين عباد مهابل. مقبل تلاقيت مع واحد الانسان ولاد حومتي بدا يخبط في صدره. انا الشواكر لا بريد. وقال لي باذن الله كاس العالم نديوها. قال لي مادام ربحنا la Hollande، قال لي خلاص ما كاش اللي يحبسنا. وصاقت الوالدين فيهم جنون العظمة، ربحوا هولندا قال لك عديو كاس العالم. والله اخوتي اللي فيهم جنون العظمة وحق الله العلي العظيم. شنو عاوتاني نزيدو نوركو عليهم اخوتي، نوركو على بنادم، علاش لا؟ خرج لعندي هنايا. مالك عاوتاني خاوتي خاوتي خاوتي. 50 مليون مواطن فاضل يتفرج في 11 راكدين. نقسم لك بالله انا problème اللي غادي رانا رابحين العيب، رانا رابحين العيب مع تونس مع مروك، نضحكوا عليهم. تونس عشان درنا فيهم كذبونا ارجنتين قح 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 طاح طاح، بهدلتونا الله يبهدلكم، بهدلتونا الله يبهدلكم. البوله ما تعلم تعرفوش تلعبوها كي الناس. انا اللي غاد معليش ربحني ميسي، انا معليش انا ميسي هذاك اللي ربحنا meilleur joueur في l'histoire. ما بقاش ميسي غيشدوا الحاج موسى، الحاج موسى علق. اللي ربحني meilleur joueur في l'histoire 3-0، ها انتم ما تعرفش ماركي. لوكا زيدان تحسابك كاع وحده، تا لوكا زيدان. وانا اللي غاضتني زوج تاع الصباح، صور تاع زوج تاع الصباح، راهي 5 تاع الصباح. راك فاهمني خويا، 5 تاع الصباح 3-0 بزاف. 3 ديال الصباح خديتو 3 خاي ديالو خدمة نقية، والله الا خدمة نقية. نضاوكم الحق يتقال، نضاوكم ديال بصح خاي. لا حيد انت ما فيديو ما والو، ما عندي ما ندير بك. شوف شي فيديو زوين، ترى زدت فيديوهات بزاف اخوتي فوق القياس الليل كامل. وترى منين خسروا اخوتي، وانا. والله الا منين خسروا وانا كنقلب على الفيديو تنقول غدا مالك انت عاوتاني. ما دارش مقابله وما ماتش اضافه كبيرة للمنتخب، اسمح لي. كيف لي بيتكوفيتش؟ انت هما بداو المرة الاولى كان عندنا محرز، حاج موسى، حنا واعرين، محرز احسن من كريستيانو. هما دابا ولاو كياتاكيو اللعابه ديالهم. تفرجوا لي اخوتي، هادو راهم كيعقلوا على حتى واحد، بنو جلدتهم وما كيعقلوش عليهم. يبقى عامين على راس المنتخب وليس لديه التشكيلة الاساسية. منتخب ارجنتيني خطير جدا حتى في الهجمات المعاكسة. المنتخب الارجنتيني في التنقلات السريعة ولا في الهجومات المعاكسة خطير جدا. انت عندك ميسي تعطي له كره واحدة يدور يقدم كره على طبق. ميسي تعطيه كره واحدة يحملكم بثلاثة. ميسي خطير، انا غنبقى كيبكي هذا مسكين، شداتو البكيه منين خسروا هذا يبقى فيا مسكين. شنو نقول لكم اخوتي، سلاك وصافي. المهم خوتي راه وصلنا لاخر الحلقة، جبنا فيديوهات، ضحكنا شوية، لعبنا شوية. المهم 3 مع 3 ديال الصباح خدمة نقية. Les Sénégaliens pourquoi ne quittez pas le terrain؟ تحيا ساليغان. 1 2 3. ميسي حمل l'Algérie. سير ترامب الله يرضي عليك من هذا المنبر. شكرا امريكا، شكرا ترامب، thank you so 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 much Mister ترامب. شنو نقول لكم اخوتي، بجوجهم في نهار واحد كنا زعما كل واحد غيلعب بوحدو، ترى بجوجهم في نهار واحد وبجوجهم 3. المساواة الصاحبي، عطاو المرأة 3 وعطاو الراجل حتى هو 3. العدل يجدك العدل. الراجل هو ومراته خداو 3 3، ما خلاوهمش بلاش. هاد الناس هادشي باش كيعجبوني، عندهم العدل والاحسان والمساواة. المهم خوتي كيبقى ديما برازيل افريقيا هو المغرب، كنبقاو ديما الدرجة الاولى في افريقيا في كره القدم. وهاد الهضرة ما كنبغيوش نقولوها، ما كنبغيوش نفتخروا. حنا لعبنا ضد البرازيل وما استهناش بمنتخب البرازيل، وهضرنا قبل ما نلعبوا مع البرازيل قلنا بانها فرقه عندها وزن في الكره العالمية، ماشي بحال هاد مساخيط الوالدين لاعبين مع اللي دا المونديال في 2000 وقطر، مكلاسي هو الثاني عالميا وكان مكلاسي هو الاول، يعني حامل لقب كيتسمى حامل لقب كاس العالم، انت لاعب معاه وكتستهزأ منه. راه جنون العظمة هو هذا، راه ما عمركم غتقادوا، غدابزوا مع العالم كامل. المهم خوتي نخليكم حتى حلقة اخرى، ما تنساوش les likes اخوتي، les likes باش الفيديو يزيد يدور مزيان، ودائما من شعار الله الوطن الملك. تشاو. حكمينا في زمن.